يلا الخوت، حركوا لي دوك الصبيعات ديالكم، ديروا البصمه، ال partage، خليونا شي commentaire زوين. ندخلوا في الموضوع direct. شفتوا الايام الاخيرة وخاصة البارح واليوم مصادر متضاربه، انباء واخبار متضاربة فيما يخص يعني التصويت في الاتحاد الافريقي لكرة القدم الاخير اللي هو كان 13 في الشهر، وربما 13، ربما البارح كان وقع يعني التصويت فيما يخص يوم الاربعاء، عفوا 12، يوم الاربعاء كان التصويت يعني في مقر الاتحاد الافريقي لكرة القدم على مناصب جديدة اللي ما تم يعني الاعلان عنها ومقاعد قديمة اللي هي مشات في حاليتهم. الحاجة الوحيدة اللي غندخل معكم فيها طول وعرض بلا ما نطولوا بلا ما نقصروا، اللي نطولوا ونقصروا كما يكونوا المغاربة. قال لك اسيدي غنجيكم الصراحة، جوج جرائد عمالقه، جرائد مغربية عمالقة يعني كيتكلموا، وحده ذات اللون الازرق ووحده ذات اللون الاحمر، وكملوا من عقلكم. نحن هنا لسنا يعني لعمل اشهار لهذه الجرائد، ولكن احترمها كل الاحترام، ودائما بعض المعلومات كيكونوا هما سباقين فيهم كنستافدوا منهم حنا، جزاهم الله خيرا. عموما غنتكلموا على يعني مصادر يعني اللي كتقول نجو شرح من اللحم، يعني هسبريس سبورت كتقول باللي ان ما يتم تداوله حول عدم التصويت التونسي لصالح فوزي القجع في انتخابات عضوية مجلس الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا لا أساس له من الصحة. أنا بعدا الجريدة هذا خبر كاذب، هذا يعني على تونسي، خرجت تونس علنت عليه. يلا نجاوبكم، لا شرح بالله اللي كيبغي راه كيقول مباشرة، اللي هو كيحب واحد البلاد ويصوت لواحد السيد هذا كيقولها مباشرة. نحن يعني التوانسة على بالهم باللي ان حنا دايرين ضجه ضد عدم التصويت ديالهم لفوزي القجع، التوانسة على بالهم. عطيوني التوانسة المسؤولين السياسيين المسؤولين الرياضيين قالوا باللي ان حنا منحنا الصوت ديالنا لفوزي القجع. لا يعقل، حيدوا هذه الفكرة من الدماغ ديالكم. يعني دابا هذه جرائد مغربية للاسف كنشوفها منحطه منبطحه يعني امام تونس والجزائر. هذوك اعداء، هذوك اعداء، ما تقولش لي الفتنة ولا سيدي زكري، هذوك اعداء ويبقاو اعداء حتى يبعث الله الارض ومن عليها. عندكم مصالح، عندكم مراسلين تما او ما شابه، خايفين عليهم او كسترزقوا الله، حاجة ثانية. ما هنا مغاربة حرارة، حنا اولاد الشعب وحنا هما الشعب، هذا هو الشعب اللي كيتكلم معكم، نحن الشعب، نحن هنا هما اللي كتلقاونا يعني. اما من هو اللي صراحة انتم عندكم ترخيص اعلامي صحفي، ولكن عندكم خطوط حمراء، احنا ما عندناش خطوط حمراء، احنا عندنا غير الحريره دابا في هذا رمضان، ما كاينش خطوط حمراء ابدا. كاين شي حوايج انتم ممنوع تتكلموا فيها، ممنوع، ولو هي من حقكم في الدول المتقدمة تتكلموا عليها، في الدول المتقدمة يتكلموا عليها، انتم عندكم شي حوايج ممنوع. ربما كتمشوا انتم مع احزاب. انا كنوجه كلامي للجرائد المغربية، جرائد اللي هي صراحة منحازه الحزب على حزب اخر، جرائد اللي هي دائما كتجيب غير الصورة السلبية على واحد الحزب والصورة الايجابية على الحزب الاخر، ولا يكون كيحتضر ولا يكون تيموت. وهذا سبب الغاء اضحية العيد، السبب ديالو الحكومة المغربية الجديدة هذه بقيادة الزعيم الوطني عزيز اخنوش، بالسبب ديالو. ياك هو كان وزير الفلاحة، فين هما المواشي؟ ياك ما تقولوا صدرتهم على فكرة استراليا ولا صدرتهم لروسيا ولا، فين هما المواشي؟ فين هما الاضاحي؟ يعني الحكومة فشلات، يعني وزارة الفلاحة والزراعة يعني فشلات، يعني صراحة طبت في الخضر وفي اليابس، في الخرفان، في هاد المواشي. ما تقولش لي الجوع او ما جوع ابدا، مادام انتم عارفين غادي يجي واحد اليوم من الايام ويكون عندنا نقص في المواشي وغادي يضطر صاحب الجلاله اللي غادي يلغي العيد، alors خاصكم ديروا الحيطة والحذر من قبل. ولهذا حنا كنناشدوا الملك باش يقوم بتغييرات جذرية، لان هذه الحكومة هذه خلاتنا بلا شوا، يعني المسؤولية ديال الحكومة، المسؤولية ديال وزارة الفلاحة، المسؤولية ديال عزيز اخنوش اللي هو كان وزير الفلاحة قبل ما يجي يولي رئيس، وخلى وزارة الفلاحة للصديق ديالو. تجي دابا انت كتقول لي باللي ان هذه سبورت، باللي ان تونس حقه ما حقه راه عطات الصوت ديالها للقجع. هيهات هي ما عمرها تكون، حيده من بالك هذه، حيده من بالك. تونس او لا الجي غتعطي الصوت ديالها. الجزائر علامة الساعة، بسم الله الرحمن الرحيم. هي قول صافي، هي قول باللي ان قامت الساعة وحنا دابا امام الحق. متى الجزائر كانت هي كتعطي الصوت ديالها للمغرب، وكذلك تونس؟ وكنتكلموا على من بعد الثورة، هذا الربيع العربي او الخريف العربي، مستحيل. هاد المصادر ديال هاي سبورت كتقول لك اودي هبه هاي سبورت، هبه سبورت كتقول لك اودي باللي ان اللي كيداولوا في منصات التواصل الاجتماعي فيما يخص الصوت التونسي ما صوتوش القجع لا اساس له من الصحة. واوضحت المصادر ذاتها ان تونس منحت صوتها لفوز القجع، فيما رجحت ان تكون الاصوات المعارضة من اتحاد كل من الجزائر وانغولا وجمهوريه الكونغو الديمقراطية. جريدة كتقول كلام وجريده اخرى كتقول كلام. يلا هاد الجريدة سيدي كتقول باللي ان تونس صوتت للمغرب لفوز القجع، والجزائر وانغولا وجمهوريه الكونغو ضد المغرب، ضد فوز القجع. تقادوا بناتكم من جبت هاد الاخبار؟ شكون هاد المصادر اللي يعني مصادر خاصكم تكون مخفية. وانا كنامن بالمصادر اللي خرج يعني مسؤول تونسي في الرياضة هو اللي قال بلي ان حنا بكل روح وطنية كاتحاد مغرب عربي عطينا الصوت ديالنا لفوزي القجع لانه الرجل المناسب في المكان المناسب، تما غنصدق انا. هما كيعتبرونا عدو وغيعطونا الصوت. واش نتوما لاباس؟ واش نتوما زعما هما هادوك بالعقل ديالكم؟ هاد الخبر خاصكم تحذفوه من هاد الجرائد هذا حتى يخرج منهم هما اصلا، اولا خايفين على الفتنة. الفتنة هما اللي بداو ليها، ياك من الجرائد المغربية خايفة على الفتنة او ما شابه، او عندها بعض التعليمات باش ما تزاوج شي حاجة. ابدا ما نساوش باللي ان قيس سعيد راه استقبل بالبطوش على السجاد الاحمر، ها vero falso كما يقولوا الايطاليين، واش بصح ولا كذوب، صح ولا خطا. نمشيو للخبر الاخر. هذه هيبة سبورت كتقول لك اسيدي تونس عطات الصوت ديالها لفوزي القجع، حب في القجع. يا سلام، وشنو كيقولوا عندنا هما في الاعلام وفي البلاطوات؟ قال لك حنا دمرناهم في الاقتصاد وفي الفوسفات وفي السياحة. OK، وقال لك اسيدي الجزائر وانغولا وجمهوريه الكونغو هما اللي ما عطاوش الصوت للقجع. نمشيو للاخرى، سمعوا واحد، هذا واحد يعني يمكن جاو تعليمات. شكون اللي قال لك انت؟ ابرون، سميتو ابرون. والجريده الحمراء كنحترمو، كنوجه لها الاحترام من هنا. زنقه 20 يعني صرح ليها هذا ابرون. ما شكون هذا ابرون؟ ابرون مغربي، كاين شي يعني عندنا شي اسم حنا ابرون او لا فرنسي؟ انا ما اول مرة كنسمع هادشي ديال ابرون. كيقول تونس والجزائر صوتوا لصالح المغرب. راسي وقف، انا حبس، جاتني القميله. تفاهموا بيناتكم. هبه سبورت كتقول لك الجزائر صوتت ضد المغرب، والزنقه 20 كتقول لك لا الجزائر او تونس راهم صوتوا كذا هذه. وقال لك هما صوتوا ضد المغرب، وهما قال لك اسيدي مالطا وقبرص وتركيا. بركة من استهبال واستعباط الشعب المغربي. انتم كصحفيين عندكم بطاقة الصحافة، خاصكم تتكلموا بجرأه، كبير صغير مسؤول سياسي عملاق، باش عملاق ديناصور، باش ديناصور. اتكلم بصراحة باللي ان الجزائر وتونس والجنوب افريقيا هما اللي صوتوا ضد المغرب، ضد فوز القجع والصلاة على النبي. واش عباد الله، واحد قال لك ابرون اللي زنقه 21 قال لها تونس والجزائر صوتوا، لا وعطوه حتى المقروض. شفتهم انا شفتهم ناضو كيصفقوا ومشاو عنده يجري صادي، وذاك التونسي مشاو كيجري عند القجع وعنقوه وبقاو يعني يشلقموا فيه بالبوسان. انا شفتهم. انا على الشيطان، انا على الشيطان، ما كاين لا ابرون ولا افرون ابدا. تونس والجزائر وجنوب افريقيا الاعداء اللدودين للمغرب في شتى المجالات، رياضية اقتصادية سياسية كل شيء. كلامي راه واضح. Partage الخوت، يوصل لهاد الشيء لهاد الجرائد هادو باش يحذفوا عليا هاد الشيء، حيد عليا هاد الشيء من هنا. الزنقة 20 و.